تحضيرات رمضان 2026 مازالها قايمة، وكي نقول لكم انه هاد المرة اقترحت عليكم هاد التشكيلة تاع المملحات اللي جو بزاف بنان، تقدروا تقولوا قنبلة التحضيرات. راح نديروا اكثر من 70 مملحه غير بخبز تورتيلا اللي راح نخدموه في الدار. راح نقول لكم كل حاجة، ياك على بالكم معايا غير الاقتصاد والحاجة البنينه، même من داك نحبوا نبدلوا ماشي دائما بوراك بوراك. eh ben هاد المرة نقول لكم هاد المملحات راح يحتلوا المرتبة الاولى بعد البوراك، صدقوني يا البنات، لانه البوراك لا يعلى عليه. هنا كيما راكم تشوفوه نبارطاجي معكم en détail في اخر الفيديو، راح تعرفوا واحد l'événement، واحد الحفلة هكايا اللي كنت درتها. و même حنا نعطي لكم اسرار اللي عندها المهيبات، اللي عندها الخطبات، اللي عندها الافراح ان شاء الله، اللي حابة دير anniversaire، n'importe quelle حاجة، n'importe quel événement عندكم، وجدوا هاد المملحات. même راهو جاي رمضان ان شاء الله، نقول لكم وجدوهم كونجليوهم، والله يا البنات على ضمانتي وعلى رقبتي، طايح اكثر من نايض. يلا نبداو على بركة الله. اول حاجة راح نبداو بوصفه خبز التورتيلا. الخبز هذا البنات اللي تحب تشريه تشريه عادي، واللي تحب تخدمه نقول لكم ساهل ماهل ويدير لكم quantité كبيرة. كيما شفتوا درت كيلو تاع فرينه كامل. نتوما اذا ما عندكمش كامل، عندكم غير كيلو تاع فرينه، نقصوا منه واحد ربع كاس باش تفتحوا به، واذا عندكم الفرينة بزيادة ديروا كيلو كامل. درت عليه مغرف صغيرة تكون معمره تاع خميره الخبز، زوج مغارف صغار تاع سكر، مغرف صغيرة معمره تاع الملح، وحوالي 3 مغارف كبار تاع ماكله تاع الزيت. هذا واش فيها. نقول لكم انه بهذا راح ديروا 20 خبزه تاع التورتيلا اللي راح يكونوا كبار، تقدروا ديروا بهم les sandwichs تاع التاكوس، تقدروا ديروا بهم هاد المملحات اللي راح نديروهم اليوم. تشوفوا عندكم بزاف بزاف حاجات اللي تقدروا ديروهم به. eh ben كيما راكم تشوفوا راني نبسس فيهم غير باطراف الاصابع، genre حتى تدخل كامل هذاك الملح، الخميره على الزيت، كل حاجة راح تدخل في هذيك الفرينة. واش راح نديرو؟ راح نجيبوا الماء عادي، ما تقول لا بارد لا سخون، يعني ماء normal من روبيني، وانتوما جبتو وجمعتو la pâte ديالكم، اقعدوا تزيدوا في الماء غير بالعقل بالعقل، و en même temps رانا نطمو في هذيك la pâte. دوك تشوفوا العجينة اللي حنتحصلوا عليها ولا القوام تاعها كيفاش راح يكون. قلت لكم المملحات تاع اليوم يا البنات صدقوني والله راح يحتلوا المرتبة الثانية بعد البوراك. بزاف بزاف هايلين، مقرمشين، بنان. انا هادوما اللي سلكوني في كامل الحفلات، كنت درتهم déjà في الحفلة تاع الباك تاع اختي، ما باليش اذا تشفاو عليها راحت دوكا، sinon كنت درتهم لهم. واش نقول لكم، وهاد المرتين كي وجدتهم ودوك تشوفوا نديتهم معايا، يعني vraiment عجبوهم، عجب واحد الدرجة ما تقدروش تتصوروها. هنا كيما راكم تشوفوا هاي ليك la pâte اللي راح نتحصلوا عليها، تكون عجينه طرية وفي نفس الوقت ما تلصقش في اليد، يعني ماشي ديك اللي تلصق معاكم، بصح تكون طرية. هاوليك القوام تاعها كيفاش راهو. غطوها وخلوها تريح حوالي 10 دقائق maximum، يعني ماشي حاجة كبيرة، 10 دقائق تكفيكم. شوفوا لاني نوري لكم هنا كيفاش جاية. هنا بعد ما ريحت شوية جبت la pâte تاعي حطيتها في le plan de travail، ودائما عاونوا روحكم بالفارينه البنات، رشوا كامل في le plan اللي راكم تخدموا فيه. راح نبدا نقسم فيها. دوك تشوفوا هنا شحال تحصلت على 20 كريه يكونوا حجم واحد. par rapport اللي يسقسوا على الميزان يقولوا لك شحال الميزان ديالهم، نقدر نقول لكم انه 80 غرام للوحدة. 80 غرام الطاجين ديالي جاي متوسط، ماشي داك الطاجين الكبير وماشي طاجين صغير. دوك تشوفوا الدوار ديالها شحال يكون. هنا كنت نوري لكم، واللي ما عندهاش ميزان تقدر ديرها كيما المسمنه، genre كي تقرصي في المسمنات. هنايا هامليك قلت لكم البنات حصلت على 20 حبه، هنا راهم 19، يعني وحده كانت بنتي هي اللي كانت تلعب بها، l'essentiel تلقاو 20 هي اللي كانت طيب فيها. donc كيما راكم تشوفوا نعاونوا روحنا دائما بالفرينه، نحكموا الحلال ونبداو نفتحوا فيها. شوفوا كيفاش راني نفتحوا en même temps ندور، يعني قعدوا تقلبوا وفتحوا فيها حتى تفتح معكم la pâte، ما تكونش رقيقه وما تكونش خشينه، هاوليك السمك ديالها. شوفوا هنا تقعدوا تلعبوا بها هكا بيديكم باش تنفضوا لها كامل الفرينة اللي فيها. نحطوها في الطاجين مع التقليب المستمر، genre نقعدوا نقلبوا فيها à chaque fois، يعني نقلبوا بعد نعاودوا نرجعوا بعد نزيدوا نقلبوا حتى تشوفوها نشفت معاكم وبدات تنبل. شوفوا هنا كي راني نقلب فيها بدات دير لي هذوك النبابل، هامليك هنا قدامكم. هنا c'est bon تتنحى، يعني راكم تشوفوها بلي بيضة كامل، ما نسحقوش نحمروها باش ما تيبش معاكم. هنا بعد ما كملت كامل الخبز ديالي ليكون النتيجة البنات، واش نقول لكم بسم الله ما شاء الله. وعلى بالي تاني هاد الوصفة ماشي وحده ماشي زوج جربوها، كنت ندير لكم في القناة اللي فاتت، كنت بارطاجيت معكم déjà التاكوس، شحال من وحده جربتها وقالت لي نجحت لي. اللي تحب تخبيهم كيما راهم، ما تحبش دير المملحات وتخبيهم لرمضان، نقول لك واش ديري كيما راهم هكذا، قسمي la quantité تحقيها. انا هنا كنت قسمتهم 10 10. Parce que وجدتهم في نهار خلاف، وجيت وجدت المملحات في نهار خلاف، وطيبتهم في نهار واحد اخر تانيك. يعني كنت قسمتهم باش ما نعياش. قلت لك قسموهم البنات على quantité تحقوها، ديروهم في les sachets congélation ودخلوهم لل congélateur. هنا انايا كنت وجدتهم je crois que البنات بالحد اللي فاتت. Après بثلاثة جيت نوجد هاد la farce. La farce شو راح ندير فيها؟ راح نجيب لكم واحد la farce تاع ال mariné. نتحداكم البنات، نتحداكم والفين تاكلوا هاد la farce ولا شفتوها déjà في les réseaux. يعني من ابن الوصفات، وتانيك هديه يديروا يخدموا بها اصحاب المحلات. كيما راكم تشوفوا صدر تاع الدجاج، حكموه ارحوه بال hachoir، ديروا عليه هنايا درت حوالي زوج حبات كبار تاع البصل اللي مقطعين petits dés، رشه خفيفة تاع المعدنوس. راح نحتاجوا الحليب والفرماج. هذه هي. راح نحطوا كل حاجة تقلى، نديروا لها الملح والفلفل الكحل pas plus، ومن بعد نديروا هذوك التتبيلات حتى يطيب لنا هذاك الدجاج. شوفوا لي من جهة واحدة اخرى، هنا كنت جبت هذاك خبز تورتيلا ديالي وحطيته هكذا كيما راكم تشوفوا. راح نبداو نخدموا به. راني نوريكم بلي خرج على حاله même. ها شوفوا حتى نعجنها لكم بعد ما صورتش l'essentiel البنات. هنا شوفوا لي الدجاج بعد ما طاب وكل حاجة نشوف لي. راح نجيبو هنايا حوالي زوج كيسان تاع الحليب على حسب كمية الفرماج. انا حندير كمية كبيرة، تما نتوما اذا درتو كمية صغيرة ديروا غير كاس ونص تاع الحليب يكفيكم. انا هنا هذيك الفرماج درتو كامل. Par rapport للتوابل عندنا توم en poudre، عندنا الكوري، عندنا شوية تاع الكركم، وعندنا توابل ال mariné. السر كامل في توابل ال mariné، هما اللي راح يزيدوا لهم بنه وراح يجيكم mariné بالطبع. راح نزيد تانيك هاد المغرفه صغيرة تاع الفارينه كيما راكم تشوفوا، هي اللي راح تعقد لكم la sauce، راح تجيكم on dirait une crème fromagère مع ال poulet. واش نقول لكم على البنه، تقدروا تعمروا بها البانيني، تقدروا تعمروا بها les sandwichs، ديروهم marinés بشوية تاع les frites ومنا. واش نقول لكم، même تقدروا ديروا بها البوراك. يعني هاد la farce البنات غير خبوها في عينيكم، اقسم بالله غير تحمر لكم وجهكم. Même اذا عندك مهيبة ان شاء الله مولعيه من رمضان، يعني نقول لك عليك وعلى هاد المملحات راح تحمري بهم وجهك. هنا كيما راكم تشوفوا حكمت 10 من هذاك الخبز، قسمتهم كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقه. يعني حنتحصلوا على 30 حبه تاع هذوك المثلثات، هذوك نخدموهم كيف كيف. هامليك قدامكم كنت قطعتهم كامل وحطيتهم. راح نجيبو quantité صغيرة هكذايا تاع ال poulet ونبداو نطويوهم بهاد la façon تاع يا ربي واسمها. شوف عبالكم كي يكون ندير في المونتاج يروحوا لي كامل الاسماوات تاع الحاجات، صدقوني البنات ما باليش علاه genre تاع الصمصه. Voilà كيما راكم تشوفوا هاي ليك. راح نعاود معكم حبيبه واحدة اخرى، طريقه راهي واضحة كيما تخدموهم بالديول راح تخدموهم بخبز تاكوس. دوكا على بالي راح يجيكم سؤال محير، راح تقولوا لي كي تقليهم est-ce que يشربوا زيت؟ نقول لكم البنات ما فيهم ولا قطرة تاع زيت. كاين اللي يقولوا لك est-ce que يجو خشان وتحسي انه فيهم هكا الخبز؟ نقول لكم البنات ما يجوش كامل خشان، au contraire راح يجوكم خفاف بنان روعه. ال modèle deuxième اللي راح نديرو، راح نديرو les cornets. هنا البنات les cornets كي تخدموهم اقسموا على أربعة، تقسموهاش على زوج هكا كيما درتها أنا، لأنه كي نقسموها على زوج راح تجي يجوا كبار نوعا ما. نتوما قسموها على أربعة باش يجيكم ال cornet تاعكم كيما نقولوا كي يكون هكذايا صغيور وشباب. كيما راكم تشوفوا نديروا أول حاجة نمسحوا كامل هذاك ال cornet تاعنا بال pinceau هكا تاع البيض. كان عندي هنايا حبه بيض كنت هكا حطيتها en même temps كنت نخدم بها. دهنوه كامل، لوزوا ال cornet ديالكم، عمروه بال poulet ب la farce هذيك، ومن بعد روحوا ديروا نجو نديرو هنايا la chapelure. La chapelure كنت شريت هادية روعه البنات، هايلة هايلة، تقعد القرمشه تاعها لمدة طويلة، و même جاية شغل شابه هكا في الشكل ديالها والمنظر، و même التحميره تاعها في المقله. دوك تشوفوها معايا كيفاش تخرج. هنا كيما راكم تشوفوا راح نجوزوا المملحات ديالنا في البيض. انا كنت ندير بالحبه تاع البيض، كي يخلص لي البيض نزيد وهي رايحة. تما نديروها في البيض، من البيض la chapelure، ما نديرو لا فرينه لا والو، بيض chapelure. و même هذوك الحبيبات اللي يكونوا مفتوحين معاكم واش راح ديروا لهم يا البنات؟ Genre كي تحطوهم في البيض هكذا بداو تلصقوا فيهم، البيض راح يعاونكم شغل يخدم خدمة la colle، ماشي لازم تروحوا ديروا هذيك la colle تاع الفرينة والماء، راح تزيدوا تعيوا روحكم plus et plus. تما هنايا راح تخبيهم في رمضان، ما تسقسينيش اذا نديرهم في البيض ولا chapelure، oui ديريهم، يعني ما تخافيش كامل، نقول لك ديريهم، عمريهم كامل هكذايا ب la chapelure، حطيهم في les sachets congélation ولا dans une boîte كيما تحبي نتيا، ديريهم في الفريغو وعينيك مغمضين. نهار تحبي طيبيهم دوك نقول لك كيفاش طيبيهم. راح يقعدوا على حالهم، يقعدوا جدد بنان وهايلين. وهذا هو الوقت تاع التحضير ديالهم، يعني تقدري تحضريهم من دوكا. رمضان ان شاء الله ما بقالوش، راهو على الابواب. ونقول لكم انه هادو من بين التحضيرات اللي راح ينقصوا عليكم vraiment الوقفه، ينقصوا عليكم التخمام. Imagine هكذا دوك راكي في les examens كي تقري في ولادك، ومن بعد تنوضي مع الصباح تلقاي هذاك الدجاج مدوزن، تلقاي هادوما المملحات تجبدي غير حبيبات، تلقاي les fonds de tarte تجبديهم تروحي ديري غير la crème، genre تروحي ديري غير ديك القدرة تاع الشربه ديالك وتروحي تقري وليداتك باريحيه. هنا شوفوا انا كنت درت هاد la quantité مع الاول، ومن بعد قلت خليني نريح ونعاود نكمل parce que vraiment عييت هذاك النهار. وهاد النهار اللي كنت نخدم فيهم هذاك هو النهار اللي كان ضارب فيه هذاك الريح، وكان فيه شوية تاع stress ودراري خايفين ومن راكم على بالكم. الله المستعان، الحمد لله اللي مرت بخير. هذه هي. هنا شوفوا لاني نوري لكم كيفاش يجوا، يعني يجوا ما شاء الله. هذوك les cornets كيما قلت لكم البنات درت مع الاول غير دوك 4 حبيبات، ومن بعد كملت خدمت واحد اخرين، بصح قسمت الحبة على 4، يعني تقسموها على 4، كل خبزه تاع توختيه ديروها على 4. هادو هما المملحات انا كنت وجدتهم لعيد ميلاد بنتي، وجدتهم كامل هكذا. و la quantité الاخرى اللي كنت خدمتها كنت خبيتها لرمضان، يعني ماشي حاجة كبيرة اللي كنت خبيتها رمضان، mais باذن الله تعالى راح نعاودهم ونخليهم ان شاء الله لرمضان باذن الله. هذه شوفوا لهنا، هنا بعد ما كملت المملحات ديالي كانت لحقتني هاد الطلبيه. واش نقول لكم يا البنات، عزين عزين. هنايا شوفوا انا من داريا، انا اللي نخمم في ال thème ونخمم واش نخدم وندير افكار ونروح نخرج عند سيبر وخدمي من و modifier وديري الاسماوات، يعني كانت تاخذ لي واحد الوقت بالبزاف حتى découvrit هاد la page اللي نقول لكم انه من اروع les pages اللي تنظم لكم افراحكم، وليماتكم، مناسباتكم، اعياد الميلاد تاع اولادكم. نقول لكم نتوما مهنيين، عطوا لها ال thème، عطوا لها شحال عندكم les invités، وهي تدبر راسها يا البنات. والله العلي العظيم غير عندها واحد الخدمة، واحد la finition، حاجة بطبع بطبع. شحال فرحت كي لحقتني هاد la box تاع هادوما les articles. واش نقول لكم، كيما مع الاول كيما شفتوا بعثت لي هادوك les gobelets entre les filles les garçons. انا هنايا كنت قررت انه نديرها لها في l'école مع صحاباتها، c'est pour ça على حساب التلاميذ اللي كانوا قلت لها 25، قالت لي خلاص خاطيك شغل خليها عليا. Même هادوك les boîtes تاع les pop-corn كيما شفتوا كتبت لي فيهم اسم بنتي نايا، دارت لي فيهم 6 ans. شوفوا كيفاش لحقتني، هاي la carte visite ديالها. راح نخلي لكم numéro téléphone يجوز هنا، راح نخلي لكم الانستغرام و même الرابط تاع الانستغرام ديالها راح تلقاوه في صندوق الوصف وفي اول تعليق مثبت. شوفوا لي هنا les assiettes كيفاش كانوا، كتبت لي فيهم كامل نايا، يجوا personnalisés. Même اذا كانت عندك مهيبه، عندك خطبه، يعني واش كان عندك تقدري تراسليها. Même اللي عندها طهارة تاع وليدها، يعني راهم جايين على بالي جايين ان شاء الله رمضان ونحبوا كامل نطهروا وليداتنا في ليلة 27، تما راح تكونوا متهنيين يا البنات. قلت لكم هذا bon plan، انا بالنسبة ليا c'est un bon plan parce que علاش راح تمدي لها thème وانتي مهنيه، مدي لها thème وروحي ترقدي، اقسم بالله صدقيني، قولي لها واش راكي حابة وروحي ما تكسريش كامل راسك فيها. هذه هي. شوفوا لي هنايا واش كانت بعثت لي، قلت لكم بعثت لي هكذايا même les papiers خدمتهم بالطبع، ال fourchette من زداره كاع الداخل باش كي تحطوا معاكم، يعني كي حطيت لهم الكيك كل حاجة كانت قدامهم، papier قدامهم، fourchette قدامهم، gobelet باش يشربوا ال jus ديالهم، même les assiettes. قلت لكم كل حاجة كانت في ال thème باسم بنتي. هذه هي. هنا كيما راكم تشوفوا même هادو ما بعثتهم لي تاع الكيك، شبحت بهم كامل الكيك كي كان وصلني، دوك نوريه لكم. وهذه اللي راح نكملوا معاها ان شاء الله، هذه مع صبيحة الحفلة ولا صبيحة l'anniversaire. واش كنت درت؟ كنت نط جبت برك هادوك المملحات، جبتهم جوايه 8 هكاك لانه الحفلة كانت تاع الزوج، وقليتهم جوايه 10 11. تما نتوما البنات كي تجبدوهم تخلوهم يديجيفراو شويه، ماشي لازم زعما نقولوا تخلوهم حتى يطلقوا روحهم كامل، لا لا، يديجيفراو غير شوية معاكم، وحطوهم في مقلاة تكون سخونة وقعدوا طيبوا فيهم، حمروهم très très bien، نتوما تحصلتوا كما قلت لكم على ابن مملحات. دوك نوريكم التزيين تاعهم كيفاش راح نديرهم. هنا انا كنت قليت كامل ديك la quantité اللي كانت عندي presque واحد 35، قلت لكم كي ديروهم راح تحصلوا على 70 حبه، يعني الله يبارك 70 حبه ويجوا بزاف بنان. وهذيك la farce اللي مديتها لكم راني قلتها ونعاودها، هذيك la farce صدقوني يا البنات يخدموا بها اصحاب المحلات، بنينه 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 بالبزاف. هنا هاملي كامل هذوك les salés تاوعي. هذوك les cornets كنت قليتهم لينا حنا للدار. هذا مكان، شوفوا لي واحد القرمشه واحد البنه. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. شوفوا هادو ما كاملين نغزل فيكم شنو ديروهم، دبروا ريسانكم parce que صح ساهلين، غير بكيلو فرينه وانتي درتيهم والله ما ياخذوا لك وقت ولا جهد ولا تعب، يعني ساهلين ماهلين، ديريهم في وقفه. وراني حابة نقص عليك التعب في رمضان، نظن نقولها لكم، اغتنموا رمضان للعبادة، اغتنموا رمضان لحفظ القران. ان شاء الله ربي يقدركم. جميع وحده راهي تقول لي اعطينا طريقه تاعك اللي حفظتي بها سورة البقرة، ونقول لكم ان شاء الله يا البنات في فيديو قادم قبل رمضان باذن الرحمن راح ندير لكم فيديو مفصل على طريقه تاعي اللي حفظت بها سورة البقرة، وجاتني بزاف سهلة، وان شاء الله تكون صدقه جارية ليا وحسنات ليكم يا ربي، وتقدروا كامل تحفظوها. و même نحبكم كي نبارطاجيها معاكم، نحبكم حتى نتوما تبارطاجيوها. اللي راهي حابة طريقه كتبوا لي en commentaire هكا باش نعرف بلي كاين عدد كبير، هكذا نبارطاجي معاكم الفيديو. واللي لحقت معايا حتى لهنا تخلي لي قلوبه حموره هكذا باش نعرف شكون يتكمل معايا la vidéo وشكون اللي راهي تمل مني تمتم وتخرج. هكا اليوم نعرفكم كامل. Eh ben كيما راكم تشوفوا يا البنات، بعد ما قليت كامل هذوك les salés حطيتهم في papier، خليتهم يستقطروا شوية. donc كيما قلت لكم على الاول ما فيهمش، يعني ما يشربوا لكمش كامل الزيت. جيت شبحتهم بهذوك الاعواد تاع les esquimaux، درت لهم كامل هكذايا. مع الاول ربطتهم بهذاك الخيط تاع الخيشه، ومن بعد لقيته يطلق كامل في هذاك شغل الشعر ديالو هذاك الرقيق، هذوك الخيوط الرقيق، عاودت نحيتهم ودرت هذوما les papillons يجوا صغار هكذايا، les nœuds كيما راكم تشوفوا فيهم غير بال ruban. خدمتهم كامل ودرت تانيك la crème fromagère اللي راكم ولا حابين نشاركها معكم راح نشاركها هنا، ما كفانيش الوقت même pas باش نبارطاجيها معكم. بوشيتهم كامل شوية شوية ودرت لهم شوية تاع الزيتون. هنا كان وصلني الكيك اللي كان دارته لي اختي، vraiment جا واحد الكيك يحمر الوجه، مع انه اختي ما راهي لا مختصة ولا خبيرة كيك ولا قرات فيه ولا تعرف له، يعني genre هذا حاجة تحبها هي. كي قلت لها راني حاصله ما نلحقش ندير الكيك، كنت راح نكومونديه برا، قالت لي خليه عليا. شوفوا لي بسم الله ما شاء الله تحفة فنية، دارت لها une tarte الله يبارك، يعني اللي وكلت لي تقريبا نصف المؤسسة، الاساتذة تلاميذ، يعني الحمد لله، وكانت عجبتهم كامل. ودرتها مفاجاة لبنتي، ان شاء الله ربي يطول لي في عمرها ويجعلها شمعة ضوايا في حياتي وحياة باباها وحياة اللي عزاز عليها ان شاء الله، وحياة كامل الناس اللي يحبوها. Donc لحقنا هنايا la fin de la vidéo البنات، بقى لي غير نقفل عليكم الدعوة من القلب ونقول لكم ان شاء الله يا ربي جميع وحده راهي متمنيه امنية ربي يحققها لها، والله يعمر حجر كل وحده فيكم. نقول لكم سلام et à la prochaine ان شاء الله.